البنات شوفوا بلا ما تقلقوا عليا تقولي خبيت عليكم. شوفوا اختي سمحي لي، راه كلشي جا على غفلة. نعست فقط لقيت صالون عندي جاني cadeau بسميت المراكشيه. نتوما ما عليكم غير تقولوا لي مبروك ياكم. ايوا اختي مرحبا بكم عندي. يلا اول cliente في الصالون ديالي هي افاتي شانيل. مرحبا بها، صوبنا لها اليوم شعرها، شفنا ليها، درنا لها البروتين، ولكن درنا اللي غيجي مع الزغبه ديالها، درنا ليها smoothing blonde هو اللي جا مع الزغبه ديالها. حنايا باش واعرين في الصالون المراكشيه ديالنا حتى كنديروا لك واحد diagnostic لشعرك، كنشوفوا شنو غيجي معاه. عندنا les produits كاملين de bonne qualité، black diamond noir و black diamond rouge وحتى Care Factor، واكيد عندنا حتى ال détox. اي حاجة كتجي مع شعرك، les soins، اي حاجة غير اجي اختي مرحبا بك. البنات كلشي جا على غفلة اختي، انا ما عرفتش حتى لقيت راسي عندي صالون. باش شنو نسميوها صوفيا؟ مرحبا بكم اختي في الصالون المراكشيه. راني درت لكم اختي صالون فين هنايا، قولي لي البلاصة اختي. شوفي سمحوا لي كلشي جا على غفلة، ما كنتش عواله، هادشي جا على غفلة. لا عندكم بنات كنضحك معاكم. علاش لا، واحد النهار كنفكر اش بالك اجي صوفيا. مرحبا بالضيفه الغزالة ديالنا. الله يحفظك حبيبه ديالي، صاحبتي وهاد البنيته فنه غزاله درويشه التعامل. اش نقول لكم بلا ما نعبر بزاف، عرفيهم براسك. البنات مرحبا بكم عندي. انا عندي صالون في صالون صوفيا، كاين في قنيطره في La Villotte en face مدرسه المجد. البنات كنديروا les protéines، ال balayage، les soins de visage، les ongles، زعما كاع الخدمات ديال و les cils permanents. هما البنات هما راه كنديروهم، هما البنات les cils. ومرحبا بكم عندي كاملين. راه كدير البنات حتى العريسات les make-up artistes. وشوفوا البنات راه كدير لكم des prix زوينين، كتخدم لكم ب les produits زوينين. تقدر ديري لهم les produits كتخدمي بهم بحال اللي خدمتي لي انا. اي بالنسبة les produits اللي عندنا البنات، عندنا بزاف ديال les produits اللي عندنا. عندنا ال Care Factor، عندنا smoothing blond، عندنا détox. زعما كتجي عندنا الصالون كنشوفوا الشعر ديالك، كنديروا لك واحد diagnostic حتى كنشوفوا الزغبه شنو غيصلح ليها، وكنديروا لها البروتين اللي غيناسبها. Bien sûr كما درت معاك انا، درت لك smoothing blond على حساب الزغبه ديالها. درت لها smoothing خرج لها زوين، dommage ما تتبينش شعرها ولكن خرج لها خطير، والزغبه ديالها حتى هي كت hydrata. وبالنسبة للبنات اللي كيبغيو يديروا les soins cheveux حتى هما راه عندنا كاملين، اللي بغات شي حاجة ديال l'hydratation حتى هي راه كاينه. ومرحبا بكم كاملين. والبنات اللي جاو من الطرف ديال المراكشيه ولا فاطمة الزهراء راه عندهم واحد promotion spéciale. دابا شوفوا، دابا مع انا تشهرت بديك الكلمة تاع المراكشيه صافي مشات المراكشيه. دابا انا صاحبتي المراكشيات، دابا صاحبتي صوفيا une fois كنهضر معاها شنو كتقول لي؟ الو المراكشيه، ما كتقولش لي فاطمة الزهراء ولا افات، non الو المراكشيه. صح مرحبا بك انت غزال. عرفتي البنيته والله يا البنات الى درويشه كيفاش كتعامل مع les personnels ديالها هنايا بحال خواتاتها، تعامل زوين وكتخدمي ب des prix زوينين. واللي جا من طرفي غدير لكم des prix. اللي جا من طرفك عنده سعر خاص. شوفوا البنات غنخلي لكم contact ديالها هنايا، réserviو عندها واجيو. صراحة خدمتها زوينة وكتخدم déjà راه ندوز لكم في الفيديو باش كتخدم les produits كاملين عندي de qualité اللي واعرة. وتدخلوا عندي ال page ديالي وتشوفوا الخدمة. دخلوا ال page انستغرام ديالتها هنايا وشوفوا راه البنات خدمتها زوينة اصلا تبارك الله، كاع ما تحتاج الاشهار ولا تحتاج ال pub، اصلا خدمتها دايرة قايله اصلا معروفة هي هنايا بلا بيا انا، راه كيعرفوها الناس، كيعرفوا خدمتها والناس اللي مجربينها. انا غير حيت صاحبتي وبغيت ن partagerها معكم حيت عجبني تعامل مولها اول حاجة، وعجبني كيفاش كتهضر وحلوه واصلا هي مزيونه الخدمة غزاله. حتى البنات شكرا البنات، البنت اللي صوبت شنو سميتها؟ سميتها نوال. نوال تحية لك نوال من وراء الكون. غزاله هاد البنت الله يعمرها دار، خدمتها زوينة وخفيفة ما تعطلش تبارك الله خدمتها ما شاء الله ما قوسنا على ما عيناها. تحية للبنيته الاخرى ايه اللي عندك انت خفيفة ما شاء الله، عطاتني الخاطر واخا كنبقى كنهرب لها عطاتني الخاطر. المهم مرحبا بكم اجي اختي، اجي صالوني دابا راه ما بقاش صالون صوفيا غيولي صالون مراكشيه. جينا قلنا ان شاء الله دير حتى هي شي صالون هنا عندنا في قنيطره. علاش لا، كلشي ممكن وكلشي قريب عند الله. كنفكر ندوز شي formation، اي حاجة احتاجيتيها مرحبا انا نعاون. لا لا المهم جيو البنات، جيو ناس قنيطره الجالية، جيو تهلاو في راسكم عند صوفيا، ما غاديش تحشموا. غدير معكم شوفوا تدير معكم الثمن ديال فاطمة ماشي ديالها هي ولا ديال هي اصلا دارت الثمن زوين. ندير لكم الثمن تاع عرفتي كون نوريكم بعدا. انا عجبني شعري تبارك الله تفتح اللون ديالو واعر. لا لا واعر ولكن خسارة ما تيبانش dommage. المهم مرحبا بكم هنايا في صالون صوفيا، راه نخلي لكم les informations ديالها كاملين. واجي راه زويونه مبشوره. مرحبا. الغزالات الفنات البوكوصات دياولي، اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير كيف ما متعوداكم. المهم لقيتوني اليوم مع فيديو جديد، كنتمنى تفرجوا من الفيديو من الاول حتى الاخر كما شفتوا في العنوان باش تفهموا وتعرفوا هادشي يا اختي. المهم une fois كنفيق، اول حاجة يا البنات اللي مؤخرا لقيت راحتي عليها هي هاد ال complément alimentaire. وليت كنحس براسي énergie، الطاقة الايجابيه، وكنحس براسي الحمد لله. عيالات، بنات، نساء كيعانيو من فقر الدم، نقص في les vitamines، كتحسي براسك شبعانه ناعس ناعسه وما دايرة حتى شي effort، وكتحسي براسك عيانه مسخسخه ما قادة ديري حتى شي حاجه. جبت لك اختي Alpha Derm Expert، هاد ال complément alimentaire Alpha Derm Expert énergie. هذا واعر البنات، كيعطيك الطاقه، كيعطيك الحيويه، كيكمل لك النقص في les vitamines اللي عندك. البنات انا كن partager معكم ماشي غير pour le partage، non، كن partager معكم بحكم التجربة ديالي وبزاف الناس اللي كيعانيو من هذا المشكل. اختي اي حاجة كن partager ها معكم كنقول لك سيري خذيها من ال pharmacie، parapharmacie، نعسي على جنب الراحه. انا مصداقيتي ووجهي وصحتكم في رقبتي، ما يمكنش ن partager ون risquer لكم بحياتكم، non. راه هادشي مصادقه عليه من وزارة الصحه. لا لا، دام اللي كنعطيكم تاع ماجيك راه كتباع في ال pharmacie كاملة من A à Z، من l'écran، من gel nettoyant، من الصابون، من اي حاجة كن partager ها معكم كنقول لك سيري خذيها من pharmacie، نعسي على جنب الراحه. علاش؟ كتكون مصادقه عليها سواء من وزارة الصحة الاوروبية او المغربيه، يعني كوني هانيه. هذا اختي انا بقيت راحتي عليه، كتاخذ جوج في النهار، هذا الاحمر واحد الصباح واحد في العشيه، باش كتكملي النهار تاعك énergie ومرتاحه وحيويه. وهذا كناخذو على وديت الضفيره تاعي. سمحوا لي دابا بقيت شربتو ونسيت ما صورتش لكم حتى خدمت الفيديو وانا نقولها ن partager معكم هكا باش ينفعكم، حيت بزاف الناس اللي كنعرفهم في l'entourage تاعي خداو وشكروني. دابا نخلي لكم les messages ديالهم الاراء ديالهم، تقولوا فاطمة زهره شكرا بزاف، صراحة خدينا وما ندمناش الحمد لله فعلا. وشوفوا اي حاجة كتبغي المداومه، ما يمكنش تشربي وحده، شربي اختي. هذا تاع l'énergie راه فيه 60 حبه وهذا الخضر فيه 30 حبه. و l'avantage شنو هو؟ هو انه كيشربوه عيالات ورجال، سمعتوني؟ الرجال كيحسوا تمام راسهم عيا مع الخدمة وال stress. نحاول نرجع دموينات لبلاصتهم حيت حاسه ب l'énergie باقي ال complément alimentaire مأثر عليا. ونغسل بعدا، ما كان اصلا بعدا ما كنخليش شي حاجه، غير ملي كنوض كنغسل الموينات الفطور ديال ولدي. كنوض انا اول حاجة ملي كنفيق البنات، حاجة كنديرها ملي كنفيق هي كنوض، حيت كيفيقني ولدي بكري مع 9 غايت كيفيقني حيت كنعسو بكري. كنوض اشنو كندير؟ كنمشي كنوجد لولدي فطورو، كنحطو ليه، هانتوما دايرة هنايا، دايرة les corn-flakes هنايا، كنكون déjà موجده ليه داناب ديالو، حسي هو مثلا parfois ولا خبيز فيه فروماج ولا توست ولا شي. كل مرة شنو كندير ليه، مرة داك كوكيز، مرة شي حاجة بحال هكا. في الصباح كنوض كنفيق واخا نكون بايته سهرانة حيت ما كنعش بكري، سمحوا لي. المهم partager معكم اليوم نهاري غيكون طويل وزوين وفيه بزاف les surprises. نتوما كيعجبكم بحال هاد الفيديوهات كتقولوا لي فاطمة زهره شاركيو معانا. ايوا خصنا نغسلو الماعن قبلي على صداعي. كندير انت كنغسلو المي على تنغسلو الكويسة تزيد.